خليها تحط. ما شاء الله. تعال مع مقلي ابو حيدر. الايام الحلوه. ايه يا مرحبا. إلهي يا علي اتركها تحط لحالها خلاص. اوكي اول فحل. شوفوا المشهد من هون، شوفوا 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 المشهد الرائع. بسم الله. علي قرب فززها فزة تانية، خليه يحلى الفيديو. يلا وعلى الطبيعة هيك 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 هيك. عفو الله. هي علي اتركها تحط. تعال هيك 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 على الطبيعة ليه. يا عيني.